وش الاشياء اللي بالفعل فرقت ما بين الاس 21 الترا الجديد واللي جاء عام 2020. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخوكم فيصل السيف. وبالفعل سامسونج اطلقت جهازها الجديد الاس 21 الترا وكامل السلسلة. اكثر التطور كان على الالترا دون عن الباقيين، ولاحظتوا هذا الامر مع نظرة الاولى اللي سويت لكم اياها ونزلت على اليوتيوب. ولكن في اشياء ثانية يمكن تخلي الالترا الجديد خيار مناسب لبعض الاشخاص، وايضا يمكن يخلي محبين النوت يعجبوا بهذا الجهاز الجديد. فخليني اول شيء اقول نظرة عامة، التصميم مش فرق. الاس 21 يجي بتصميم اكثر تميزا من الجيل الماضي بحوافل ستينلس ستيل اللي تتصل مع مستطيل الكاميرا. لحظة شوي، عن نفسي عجبني التصميم، والتصميم ذوق شخصي، وبالتأكيد احترم كل وجهات النظر اللي جت على يوتيوب، على الانستغرام، على تويتر، وعلى مختلف المنصات. فخلي التصميم ذوق شخصي وكمل. درجات الألوان واللون الأسود الجديد بالفعل شيء مميز، وعشان كذا حتى المؤتمر الأساسي عطوا اللون يمكن 5 دقائق هم يسولفوا عليه. فرق المعالج والذاكرة، طبعا المعالج الجديد بيعطي أداء أفضل سواء كان إكسينوس أو سناب دراجون. وفقا لسامسونج المعالج الجديد راح يعطي تقريبا أداء 20% أفضل، وأداء رسومي 35% أفضل، ووحدة المعالجة العصبية أفضل بمرتين. بس لازم حركة المقارنة ما بين هالجهاز وما بين نسخة الكوالكوم سناب دراجون 380. الجهاز في الطريق بإذن الله، ومنها بنشوف المقارنة التفصيلية. وهل الإكسينوس هالمرة حسب كثير من المواقع اللي يسوي البنشماركات أفضل؟ خلنا نتأكد من الموضوع. أعطوني لايك، والله يعين يا رب على التكاليف، ولكن تستاهلوا الفيديو بإذن الله جايكم على القناة. المساحة التخزينية يا 128 يا 256، تيجي معاهم ذاكرة ال 12 جيجا، أو مساحة تخزينية 512 جيجا تيجي معها ذاكرة 16 جيجا. وهالخيارات نفس بالضبط اللي جاء عام 2020، ما في فرق بينه وبين الالترا 20. وأمر ثاني، سامسونج شالت كرت الذاكرة المايكرو اس دي، هالكرت اللي مخلينا نتمسك بسامسونج ونقول عندكم خطوة إيجابية مجنونة، ما عندكم مسألة انكم تشيلوا هالكرت. لا، شالوه، وللأسف سبق وصارت في احد الاصدارات حقات الاس والحين رجعت. هل سامسونج عندهم بيانات كثيرة من اللي شاركوها مستخدمين الأجهزة بأنه كرت الذاكرة ما يتم استخدامه؟ هذا الأمر ما ينفع. ليش شلتوا شيء بالنسبة لنا كان ميزة؟ وكمل. شاشة الاس 21 الترا بمقاس 6.8 انش تعتبر اصغر بفرق بسيط من الاس 20 الترا حق العام، لانه كانت شاشته 6.9 انش، لكن في المقابل تعطي سطوع أعلى. فهنا 1500 نتس، الجيل الماضي كان 1200 نتس. فتحت الشمس الاس 21 الترا بيكون افضل. نقطة مهمة، في النسخة الماضية تقدروا تفعلوا او تبطلوا تردد ال 120 هرتز، لكن اليوم الشاشة صارت تنتقل بين ال 10 هرتز الى ال 120 هرتز بشكل تلقائي، ووفقا للشيء اللي انتم تعرضوه على الشاشة. وهالأمر بيخلي الذكاء الاصطناعي والجهاز هو اللي يعطيكم أفضل وقت للبطارية على نوع المحتوى والتردد الصحيح اللي يناسب هالمحتوى. لأنه لو بحثنا على ألعاب تدعم 120 هرتز أرجع وأقول ما هي بكثيرة حاليا، ولكن ممتاز موجودة هالميزة. وكثافة الشاشة ودقة الشاشة تقريبا نفس الشيء بين الجهازين. وصلت الحين للفرق الأكبر، الكاميرا. فهنا كثير كلام سيء كان عن مسألة الزوم وقدرات الكاميرا اللي كان تسويق ضخم عليها، كان اسمها سبيس زوم. استمرت بسبيس زوم ولكن تحسن، تم حل مشاكل الزوم والفوكس، وصار هذه السنة في عندكم ليزر اوتو فوكس. برضو تم إضافة عدسة تقريب إضافية، فصار الجهاز يعطي تقريب حقيقي ل3 مرات أو 10 مرات، بعد ما كان يعطي فقط 4 مرات في النسخة الماضية. في النسخة الماضية لما كنتوا تسووا تقريب عالي اللي هو السبيس زوم تلاقوا اللقطة تهز بشكل كبير. الثبات الآن تحسن بشكل ملحوظ. أيضا تم تحسين التصوير الليلي، عدسة 108 ميجا بكسل صارت تتعامل مع الألوان بشكل أفضل. أيضا تم إضافة طور للتصوير باستخدام جميع الكاميرات والتنقل بين الأنسب لكم. وما ننسى أنكم أيضا تقدروا تطلعوا صور بصيغة الرو اللي بتستفيدوا منها بشكل كبير لو كنتم من الأشخاص اللي يحبون تعديل الصور. في شيء صار لحظة في الفيديو هذا، تكلمت عن تصوير والحفظ بصيغة الرو، تكلمت انه ما في كارت ذاكرة، تكلمت لسه بيجي سيرة الشاحن اللي مو بالعلبة. في اشياء تعيد نفسها بس مو من نفس الشركة. المهم ما علينا، جت معاكم اوكي. طيب اكمل، بسم الله. سامسونج مع الالترا سوت شيء مختلف تماما، وانه اضافوا دعم القلم اللي كان مميز سلسلة النوت بشكل كبير، صار يشتغل على نفس الالترا. تلاقوا انه اقدر اسوي لكم كذا على نفس القلم اكتب عليه، وهذا قلم النوت 20 الترا.
فدعم القلم موجود، ولكن ما يمديكم تستخدموا أقلام النوت بشكل عملي، لأنه أكيد القلم يحتاج شحن بهالطريقة. شلون بتشحنوا القلم في الألترا؟ وسامسونج أطلقت نوعين من الأقلام، نوع يجي بغلاف اللي تقريبا $70 عالميا، نشوف كم بيجي عندنا. هالغلاف بيكون معاه إمكانية حفظ القلم اللي فقط يساند في الكتابة بدون حركات. ونسخة ثانية، هذه النسخة يكون قلم أكبر، يشبه كمان الشركة اللي كثير قاعد يجيب طاريها بهالفيديو. وهالقلم فيه خصائص كثيرة، منها الحركات اللي موجودة في النوت للنوت صارت موجودة في الألترا S21، وحركات كثيرة يسويها القلم الخاص هذاك، وبيجي لكم إن شاء الله بالفيديو حقه أول ما توصلني الأقلام، فخليكم مشتركين وفعلين التنبيهات. الجهازين هذول بطارياتهم 5000 ملي أمبير. جهاز السنة الماضية ينشحن بقدرة 45 واط، بس السنة هذه 25 واط بس. ولكن هنا معالج 5 نانومتر قادر على أداء أفضل للبطارية اللي هي نفسها هنا، هذا المعالج قبل هالمعالج. فهل البطارية وقدرة الشحن وأيضا نتكلم على المعالج الجديد كفيل بأنه يعطي تجربة أفضل؟ هذه مع الكرف الاستخدام بيبينها ونعطي الحقيقة الكاملة. لما ماكينة السيارة توفر بنزين وتعطيكم نفس الأداء، ليش لا؟ فالحجم ما صار أسمك، وأيضا الإمكانيات زي ما هي، فيبي لها تجربة. ولكن السعر، أول ما تم إصدار ال S20 ألترا كان سعره حوالي 5050 ريال، والحين بتلاقوه بالسوق ب 3500 ريال تقريبا. بس الألترا ب 5200 ريال السعر اللي يبدأ له، وتقريبا نتكلم على حوالي 6000 ريال لنسخة ال 512 جيجا. سعر عالي وقاعد يستمر السعر بزيادة. والحين أجي للنقطة الأساسية، يا عايب يا مبتلي، يعني ممتاز. من أكثر الشركات اللي أحب أجهزتها أجهزة سامسونج وأبل وهواوي. هذول الثلاثة مفروض إنه يسووا ستاندرد للكل. يوم أبل صغرت العلبة وما خلت إلا السلك، برضو سامسونج صغرت العلبة وما خلت إلا السلك. هل هواوي بتسوي هالشيء؟ ما أدري، ولكن نوعا ما ادفع فلوس أكثر يجيك أقل، زي كل مرة قاعدين نشوفها من شركة أبل. ليش كذا صار؟ وش ودكم من المراجعات؟ وش ودكم من الاختبارات؟ ابشروا بإذن واحد أحد. فقط أعطوني في التعليقات، ولا تنسوا تكونوا مشتركين ومفعلين التنبيهات، لاحظين إيش اللي قاعد يصير. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. في أمان الله.